السلام عليكم، معاكم محمود صلاح ودي قناتي NX Tube. بنشوف كتير الترانزيشن ده ونبقى عايزين ننفذ زيه. الترانزيشن ده اسمه Ink ترانزيشن او بانت ترانزيشن. ازاي ننفذه؟ ببساطة جدا. ده موضوع حلقتنا النهاردة. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وشير للصفحة، وكمان تفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. ولو اول مرة تتابعني ما تنساش تلف لفة على بقية الفيديوهات، هتلاقي كل جديد. يلا بينا. اول حاجة نختار الفيديوهات اللي هنعمل عليها تيست. انا مختارها هنا اهو. تاني حاجة بننزل الفولدرين دول. الترانزيشن ده بيبقى عبارة عن فيديوز زي ما انتوا شايفينها كده. ده شكل الترانزيشن نفسه. لفة سريعة كده على الترانزيشن كلها. هي عبارة عن الفا دي اللي انت بتحطها ما بين الفيديوهين. ازاي بنعمل كده؟ اول حاجة بنعمل دراج للفولدرين دول. بعد كده بنحط الفيديو بتاعنا عادي. ده مثلا تو فيديو. حابب ابدأ بالفيديو الاولاني مثلا، والفيديو التاني هنا. ده مثلا هنا بنشغل ده. بعد كده هننقل على ده. عايزين ده بدايته مثلا يبقى هنا. ايا كان انت هتخلي شكله عامل ازاي. بنيجي مثلا على انك ترانزيشن. بنختار مثلا، بنشوف الفيديو هنا عامل ازاي، النقلة هتبقى عاملة ازاي. هو اكنه حبر، يعني انك معناها حبر. مثلا بنختار اول واحدة او السوفت دي. بنيجي نعمل دراج. هي عبارة عن فيديو بنحطها على بداية النقلة بتاعتنا، وبنقطع هنا. وبنيجي على افكتس هنا. انا حتى هنا مجهزة. بندوس تراك 100K. وبنيجي على الفيديو التاني مش الاولاني اللي انت هتنقل ليه، وبندوس عليه دبل كليك، وبندوس افكت كنترول. بنيجي هنا بنختار هنا فيديو 3، وبندوس هنا بنخليها لاما. بنشوف هنا النقلة. شايفين الموضوع سوفت ازاي؟ يعني الترانزيشن حلو جدا. تعال نجرب حاجة تانية. نفس الموضوع هنا. انا بمشي هارد مثلا. خلاص مش محتاج بقى تعملها كل مرة. تعال نجرب ايه النوع ده من الترانزيشن. اكشن اكتر. بانت. تحس اللي هي رسمة. ده حلو جدا، ده نجربه. انا ده ما جربتوش قبل كده. طيب ده زمن الفيديو هنا اطول. انت كل اللي انت اللي عليك بتديله امر اللي الفيديو اللي انت عامل عليه افكت هو اللي يبقى مقاس الفيديو بتاعك اللي فوق. جميل جدا. ما يبانش اللي هو ترانزيشن قوي على فكرة. لو انت عايز تعمل تخلي الترانزيشن ده، لو حاسس اللي هو طويل مثلا شوية، تعالوا مثلا نجرب بانت 1 مثلا. شوف طويل ازاي. كتير قوي. بنيجي هنا نعمل له عادي سبيد مثلا 400. وبرضو بنخليه على نفس مقاس الفيديو اللي تحت. طيب لو احنا عملنا كده هتلاقيه نقل على اللي تحت على طول. لا، احنا عايزين يبقى الافكت اللي احنا عاملينه على الفيديو نفسه يبقى تحت الترانزيشن بس. بعد كده بتكمل عادي. الفيديو الاساسي بتاعك ما يكونش عليه الترانزيشن. يعني بص، ده مش عليه الترانزيشن، ده اللي عليه الترانزيشن. ده اللي عليه الافكت بس. سوري، الافكت مش الترانزيشن. تعال نشوف كده. يعني لطيف يعني، بس طبعا الاولاني احسن، مناسب اكتر. هسيب لكم لينك تحت الفيديو في المجموعتين دول، البان ترانزيشن والانك ترانزيشن.
بطريقه بسيطه جدا تقدر تضيفهم عندك في الفيديو بتاعك. وبكده تكون خلصت الحلقه بتاعتنا. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وشير، زي ما انت استفدت خلي غيرك استفاد. القناه محتاجه دعمكم ومحتاجه تنتشر اكتر، ونتقابل في حلقه جديده على قناتي MX Tube.